بنت صغيرة اسمها هنا موجودة في الغابة التلجية وبتراقب تحركات غزالة برية، وبتقرب هنا من الغزالة لحد ما بيجيلها الفرصة وبتضربها بسهم، وبتتصاب الغزالة بالسهم وبتجري بسرعة وهي بتنزف، وبتجري هنا ورا الغزالة لحد ما الغزالة بتقع على الأرض، وبتطلع هنا مسدس وبتنهي حياة الغزالة. وبيظهر أبوها إيريك وراها وبيقول لها إنها تكون منتبهة أكتر من كده، وبتحاول هنا إنها تضرب إيريك لكنها بتخسر المواجهة وبتتعلم درسها وبتجر الغزالة لحد بيتهم عشان ياكلوها. وبيكون بيتهم في الغابة، وبيشوف إيريك بنته هنا وهي متضايقة بسبب اللي حصل، وبتبقى هنا عندها 16 سنة وعمرها ما خرجت من الغابة أو اختلطت مع حد من العالم الخارجي. وفي يوم بيصحى إيريك وبنته وبيتمرنوا مع بعض على أساليب القتال والمواجهة، وبتتمرن هنا على طريقة كلامها واللغات اللي بتعرف تتكلم بيها وإزاي تضرب نار. وبالليل بتنام وبيتسحب أبوها وراها وهي نايمة وبيوجه مسدسه عليها، وبيكون ده اختبار وبتنجح هنا فيه بعد ما بتاخد بالها وبتوقع أبوها على الأرض وبتكتفه وبتقوله إنها مستعدة لزيارة العالم الخارجي. وبيخرج إيريك من البيت وبيحفر في الأرض وبيطلع حاجة مدفونة. وتاني يوم بتلعب هنا مع ذئب وبتستمتع بوقتها معاه لحد ما بتسمع صوت عالي لطيارات بتطير فوقها، وبتصرخ هنا من الفرحة لأنها أول مرة تشوف حاجة زي دي. وبتجري هنا وبتروح لأبوها عشان تقوله اللي شافته، وبيقول لها أبوها إنها تدوس على الزرار الأحمر اللي قدامها لو هي مستعدة إنها تخرج من الغابة. وبتروح هنا للزرار الأحمر وبتدوس عليه، ولما بتعمل ده بيشتغل جهاز إنذار في بيت تاني مع واحدة شعرها أحمر. وهي بتصحى من النوم وبتقفل المنبه وبتقوم من سريرها وبتغسل أسنانها عشان تبدأ يومها. وبيرجع إيريك من رحلة صيده في الغابة وبيعرف إن بنته داست على الزرار الأحمر، وبيقعد إيريك وبيفضل يفكر في خطواتهم الجاية. وفي نفس الوقت بيروح راجل لمبنى وكالة المخابرات وبيقول لميريسا اللي شعرها أحمر إنهم لقطوا إشارة في منطقة الغابة التلجية، وبيقدروا إنهم يعرفوا موقع إيريك وبيعملوا اجتماع فورا. وبيتكلم العملاء بخصوص إنهم يقتلوا إيريك وإن في حد عاوز يخلي الانتربول هم اللي يتولوا المهمة، بس ميريسا بتقنعهم إنهم يسلموها المهمة وهي هتعرف تتعامل مع الموقف. وبيعرف العميل لويس موقع هنا عن طريق القمر الصناعي، وبيلبس إيريك بدلة وبيتنكر في هيئة رجل أعمال وبيحلق شعره ودقنه وبيتحرك وبيمشي من البيت، وبيسيب هنا وراه في البيت. وبالليل بيحاصر الجنود البيت وبيقتحم 2 منهم المكان، ولما بيتأخروا بيدخل باقي الجنود وبيلاقوا إن هنا قتلت ال2 لوحدها. وبيتصل الجنود على ميريسا وبيقولوا لها إنهم ما عرفوش يقبضوا على إيريك، وبتقول ميريسا لويس إنه يقبض على هنا ويجيبها للوكالة. وفي الوكالة بتبقى هنا في أوضة وبيستجوبها عميل، وبيحاول العميل إنه يكون ودود معاها وبيسألها هي عاوزة إيه، وبتقول هنا إنها عاوزة تتكلم مع ميريسا اللي شايفاهم وسامعاهم. وبتقول ميريسا للعميل إنها هتوصل للوكالة على وقت الليل، وبيتم تأجيل الاستجواب. وبيتفحص علماء المؤسسة عينة دم هنا وحمضها النووي، وبيتفاجئوا باللي بيشوفوه. بيقول رئيس المختبر للعلماء إنهم يعيدوا الفحص تاني عشان يتأكدوا. وبتوصل ميريسا للمؤسسة بالليل وبتجيب واحدة شبهها بالظبط عشان تدخل للأوضة مع هنا، وبتبقى شبيهة ميريسا لابسة سماعة وبتقول لهنا اللي ميريسا عاوزة تقوله. وبتسألها هنا هي عارفة أبوها منين وإزاي، فبتقول لها ميريسا قصة مصطنعة عن إنها قابلت إيريك في يوم ممطر في مدينة براغ، وبتنط هنا من مكانها وبتحضن شبيهة ميريسا عشان تجذب انتباه العملاء. فبيقلقوا وبيأمروا الجنود إنهم يرجعوا هنا للزنزانة، وبيروح ال2 لأوضة الاستجواب وبيفتحوا الباب وبيحاولوا إنهم يحقنوا هنا بمخدر، بس هنا بتاخد بالها وبتقتل الشبيهة وكل الجنود اللي في الأوضة. وبتخرج هنا من الأوضة وبتتحرك اتجاه الخروج من المؤسسة، وبيعترض الجنود هنا كذا مرة وهي بتدور على طريق الخروج. وبتدخل هنا في قنوات التهوية في المؤسسة وبتسحب فيهم لحد ما بتوصل لأوضة الخزن. وبيخرج واحد من الحمام وبيلاقي قدامه هنا معاها مسدس وموجهاه ناحيته، فبتخلي هنا يحبس نفسه في الدولاب. وبتكمل طريقها في المؤسسة وبتشوف عالم تاني وبتبعده عن طريقها، وبيشوفها العالم وهي بتهرب من المؤسسة وراها عشرات الجنود اللي بيطاردوها. وبتدخل هنا القنوات التهوية مرة تانية، لكنها المرة دي بتطلع لفوق تجاه الفتحة وبتزق الغطا وبتخرج منها، وبتلاقي صحراء وبتعرف إن المؤسسة موجودة في مكان منقطع تحت الأرض. ولما بتخرج راسها من الفتحة بتعدي فوقيها عربيات جيش كتيرة، وبتعرف هنا إنها تتعلق في واحدة منهم وبتتحرك العربيات بيها وهي تحتهم. ولما بتوصل هنا المكان حاسة إنه أمان بتسيب العربية وبتبص على الصحراء. وفي المؤسسة بتفتح ميريسا خزنة وبتجيب ملف سري مجهول وبتحرقه بالليل، وده بيخليها تفتكر وقت ما كانت متعينة بمهمة قتل أسرة كاملة في يوم من الأيام. وبيطلع إن العيلة دي هي إيريك ومراته وهنا بنته، وأم هنا كانت على وشك الموت، وقدر إيريك إنه يهرب تجاه الغابة مع هنا الصغيرة. ولما بتتحرك هنا في الصحراء بتلاقي بنت اسمها صوفي وهي معاها منظار وبتتفرج على المكان، وبتعرف هنا نفسها لصوفي، وبتبقى طريقتها في الكلام غير العادة، وبتتجاهلها صوفي هي وأخوها الصغير مايلز، وبينده أهلهم عليهم عشان يرجعوا للعربية. وبتشوف صوفي هنا وراها وبتسألها لو هي محتاجة توصيل المكان
مكان معين، وبتقول لها هنا إنها هتبقى بخير وهتمشي على رجليها في الصحراء. وبتبقى ميريسا في طيارة خاصة تبع المؤسسة، وبتقول لمساعدينها إنهم يقبضوا على إيريك مش هنا. وبتشوف هنا مجموعة من الستات وهم بيغسلوا ملابسهم في مية النهر، وبتسرق هنا عباية من عباياتهم، وبتفضل تمشي لحد ما بتلاقي مدينة وبتروح لمحل بتاع راجل عجوز وبتتكلم معاه بلغة تانية غير لغتها، وبيوري لها الراجل العجوز التلفزيون بتاعه، وبتكون دي أول مرة هنا تشوف فيها التلفزيون. وبيسيب الراجل هنا في أوضة عشان تنام، لكنها بتكون مش متعودة على الأجهزة الإلكترونية اللي في الأوضة، وبتبقى خايفة فبتجري وبتخرج بره. وبتشوف صوفي ومايلز، وفي مكان تاني بتاخد ميريسا تاكسي، وبتوصل وبتدخل لبار اسمه سفاري، وبتطلب ميريسا مساعدة صاحب البار واللي بيوافق إنه يكتشف مكان هنا. وبتكون هنا في فندق مع صوفي وأسرتها وبيتعشوا مع بعض، وبتفضل صوفي تتكلم وبتتفرج عليهم هنا وهي بتاكل. وبيسأل أهل صوفي هنا عن أصلها منين، ولما بيعرفوا حقيقتها بيبقوا مذهولين وبيحسوا بالأسف على اللي حصل لأمها. وبالليل بتسمع هنا صوت أذان جوامع المسلمين، وبتعرف تترجم معنى الأذان، وبتتفرج على التقرير اللي سرقته من المختبر بخصوص عينة حمضها النووي. وتاني يوم بتتخانق صوفي مع أهلها في العربية لما بيوصلوا المنطقة زحمة وما بيبقوش عارفين إن هنا معاهم في العربية. وفي مكان تاني بيبقى صاحب البار ومساعديه رابطين راجل على كرسي، وبيتفقدوا كاميرات المراقبة وبيلاقوا اللي هم عاوزينه بخصوص هنا، وبيقتلوا الراجل المربوط وبيخرجوا من المكان. وبتبقى هنا في عربية أهل صوفي وبتبص من المكان اللي هي مستخبية فيه، وبتشوف لو حد بيطاردها، وبيخرج صاحب البار من عربيته مع مساعده وبيتوجهوا للسوق. وبيخرج إيريك بعد ما كان بيعوم في المحيط، لكنه بيلاقي 2 ضباط قدامه، وبيكون في عميل فوق كوبري مستني عربية أهل صوفي لما تعدي. ولما بتعدي العربية من تحت الكوبري بيركب العميل الموتوسيكل وبيطاردهم. وبتتفرج هنا من مخبأها على الأسرة وهم بيلعبوا وبيغنوا مع بعض. وبتروح ميريسا ولويس لشط المحيط بعد ما استخرجوا جثث ضباط الشرطة اللي إيريك اتخلص منهم عشان يهرب للمدينة. وبتحذر ميريسا لويس إنه ما يعرفش حاجة للإنتربول بخصوص المشكلة. وبالليل بتطلع هنا من مخبأها وبتروح لحمام سباحة وبتشرب منه بإيديها عشان عطشانة. تخرج صوفي من مية حمام السباحة وبتقول لها على الأولاد اللي بيلعبوا مع بعض قدامهم، وبيبص واحد من الأولاد لهنا وبياخدها وراه على الموتوسيكل بتاعه. وبتبقى هنا فرحانة جدا بإحساس الحرية، وبيوصل الأولاد لمكانه وبيولعوا حطب وبيخيموا وبيعزفوا وبيغنوا. وبعد ما بتخلص الأغاني بتقعد هنا جنب الولد صاحب الموتوسيكل، ولما بيحاول الولد إنه يبوسها بتضربه هنا وبتوقعه على الأرض وبتكتفه. وبتخليها صوفي تسيب الولد، فبتقول هنا للولد إنها مسرورة بلقائه وبتسيبه وبتمشي. وبيكون في 3 عملاء بيتفقدوا خيم النزلاء، وواحد منهم اللي هو صاحب البار بيفتح خيمة وبيشوف مايلز وبيكمل تفتيشه في الخيم التانية. وبترجع هنا وصوفي للخيم، وبتلاحظ هنا إن في حاجة غريبة بتحصل. وبتروح ميريسا بالليل لواحدة عجوزة وبتصحيها من النوم، وبيتكلموا الاتنين مع بعض وهم بيبتسموا. وفجأة بتطلع ميريسا مسدسها وبتركب عليه كاتم الصوت وبتضرب نار على الست العجوزة. وفي الفندق بتسأل صوفي هنا عن أصلها الحقيقي مش اللي قالته هنا لأسرتها، وبتقول هنا إنها للأسف ما ينفعش تفصح عن معلومة خطيرة زي دي، وبتترجاها إنها تتفهم. وبتبقى صوفي مش فاهمة حاجة وليه هنا ما ينفعش تقول لها على الحقيقة، وبتسألها هنا لو هم ينفع يبقوا أصحاب. وبتوافق صوفي وبتدي لهنا صور رمز لصداقتهم. وتاني يوم بتدور الأسرة على هنا وبتقول لهم صوفي إنها خرجت الليلة اللي فاتت، وفجأة بتظهر هنا وبتقول لهم إنها جابت لهم الفطار بعد ما قتلت حيوان وجايبه لهم. وبيخرج إيريك من أتوبيس في موقف وبيتحرك في المدينة، وبيجيله إحساس إن في حد بيطارده. هو بيفضل يتحرك وهو واخد باله وهو في طريقه المترو الأنفاق، وبيلاحظ راجل غريب وراه وبيبص إيريك حواليه. وبيشوف عميل تاني وواحد منهم بيقول للمؤسسة إنهم قبضوا على إيريك عن طريق اللاسلكي، بس إيريك بيضربهم وبيخلص عليهم وبياخد جهاز اللاسلكي وبيعرف معلومات أكتر عن ميريسا. وبتكون هنا مع أم صوفي في العربية وبيتكلموا مع بعض وهم بيتحركوا. وبتلاحظ هنا إن في حد بيطاردهم، وبتبقى ميريسا في البيت بتغسل سنانها وبتسمع لتسجيل صوتي وبيجيلها مكالمة، وبترفع ميريسا سماعة التليفون وبتلاقي إن إيريك اللي بيكلمها، وبيتكلم الاتنين مع بعض لفترة قصيرة. وبتحاول ميريسا إنها تقنعه ينضم تاني للمؤسسة. وفجأة واحد من عملائها بيتضرب عليه نار، وبتعرف ميريسا إن إيريك عارف عنوانها وبتهرب من الشباك قبل ما يوصل لها. وبيجي الليل وبتبقى نفس العربية لسه بتطارد عربية أسرة صوفي، وبتركن الأم العربية عشان تتفقد الخريطة اللي معاها. وبتقف كمان العربية اللي بتطاردهم، وبتقول هنا للي في العربية إنهم يلتزموا الصمت. وبتشكر هنا صوفي على لطفها وبتهرب بسرعة من العربية. وبيطاردها العملاء لحد ما بيوصلوا لحاويات ضخمة مرصوصين على شكل متاهة، وبيعرفوا في النهاية إنهم يقبضوا عليها. وبتضربهم هنا وبتعرف إنها تهرب وبتنط في المية، لكن العملاء بيقبضوا على صوفي وأسرتها وبيودوهم لميريسا. وبتتكلم ميريسا معاهم على انفراد عشان تعرف فين مكان هنا. وبتبقى هنا على مركب متجهة لمكان مجهول، وبتتكلم ميريسا مع الطفل مايلز واللي بيقول لها على مكان اللي هنا رايحاله. وبتوصل هنا المدينة وبتمشي في الشوارع، وبتوصل
وبتوصل لمكان شبه الغابة فيه تماثيل الديناصورات، وبتوصل لبيت منعزل وبيشوفها راجل وبيرحب بيها قبل ما يديلها ظرف فيه عنوان إيريك، وبيجيب لها أكل وبيديلها جواز سفر، وبيقول لها إنها محتاجة صورة شخصية. وبيتكلم الاتنين عن أم هانا وهم بيسمعوا موسيقى. وبتوصل ميريسا لبيت الراجل وبتقتحم المكان مع مساعدينها، وبتعرف هانا تستخبى تحت السرير. وبيفتش العملاء البيت، وبتستقبل ميريسا مكالمة من مديرها واللي بيزعق لها إنها بتتحرك لوحدها من غير دعم. وبتعرف هانا إنها تهرب وتروح المدينة، وبتروح لكافيه وهناك بتستخدم كمبيوتر وبتدور على اسم أبوها. وبيوصل إيريك لبيت صاحبه وبيشوفوا العملاء هناك، ولما بيعرف الوضع عامل إزاي بيهرب. وبتقتحم هانا بيت وبتشوف إيريك وبتسأله هل هو والدها الحقيقي، فبيقول لها إيريك الحقيقة وإن هانا عبارة عن نتيجة لاختبارات جينية لصنع جنود خارقين. وبيقول لها إيريك إنه بيحبها مهما حصل. وبتتعصب هانا لما بتعرف الحقيقة وبتحاول إنها تمشي من البيت، وبيحاول إيريك إنه يمنعها. وبيوصل العملاء للبيت وبيهرب الاتنين في اتجاهين معاكسين، وبيطارد العملاء إيريك بعربيتهم وبيخرجوا منها وبيجروا وراه. وبيخلص إيريك على العملاء لما هانا بتهرب، بس ميريسا بتضرب عليه نار وبتقتله. وبترجع هانا البيت صاحب إيريك وما بتلاقيش حاجة هناك، وبتسمع صوت ميريسا بتنده عليها. وبتجيب هانا سهم وبتهرب من البيت، وبتجري ميريسا وراها في الغابة وبتلحقها وبتقول لها هانا إنها تسيبها في حالها وإنها مش عاوزة تأذي أي حد تاني. ولما هانا بتمشي بتحاول ميريسا إنها تضرب عليها نار، بس هانا بتحس بخطر وبتطلق السهم اللي معاها على ميريسا وبتجري وراها وهي بتتتبع آثار الدم. وما بتعرفش ميريسا إنها تهرب، ولما بتوجه المسدس على هانا بتقع من مكان عالي، وبتاخد هانا المسدس من على الأرض وبتخلص على ميريسا. وبس كده بيخلص فيلمنا النهاردة.